السلام عليكم بنات، مرحبا بكم فيديو جديد في القناه ديالي، قناه يوميات سكينه ام خديجه. كي دايرين؟ لاباس عليكمش؟ كتعاودوا؟ مرحبا بالناس اللي دخلوا جداد عندي القناه واللي اول مره كيشوف القناه ديالي، كنتمنى ديروا لي ابوني وتضغطوا على الجرس باش كيوصلكم كل جديد ديالي. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الحاجه اللي زوينه بزاف، لاموس ديال الحامض، شي حاجه بنينه بنينه بنينه، والواحد يستغل الفرصه هكا بان هذا وقيته الحامض. الحامض راه زوين مفيد وفيه بزاف ديال الفيتامينات. المهم البنات، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم ونخليكم دابا مع المقادير. عندنا في المقادير، عندي هنا يطرو ديال الحليب، كاس د الحامض، عندي دانون. المهم نتوما ديروا هاد دانون اللي كيكون كريمي ولا ديروا غير دانون مسوس ماشي مشكل. وعندي جوج فاني والسكر كيبقى على حسب الذوق. انا درت 3 المعالق كانوا كافيين في الحلاوه ديالو. صافي البنات، دابا غنبداو نديرو كلشي في الخلاط الكهربائي. غندير الحليب، غنديروا المكونات كاملين نطحنوهم مزيان. صافي من مور ما غنطحنوهم مزيان غنكبوهم في الكويسات ديالنا. المهم راه الفيديو موضح راسو. بصراحه كتجي هاد لاموس بنينه بزاف، وكنتمنى تجربوها وتعجبكم. اللي عجبتكم خليو ليا في لي كومونتير. كيف ما قلت لكم البنات، راه تقدروا ديروا غير دانون مسوس ماشي مشكل. واخا هاد دانون اللي كيكون كريمي تيزيدوا واحد البنه اكثر، ولكن حتى لا ما كانش متوفر راه ماشي مشكل، غير دانون مسوس راه قاضي غرض. صافي دابا غنديروا المكونات كاملين كما قلت لكم وغنقربوهم مزيان ونطلقوا موراهم. صافي من بعد ما طرب ليا الحليب مزيان ودوك المكونات كاملين، دابا غنشدو واحد الصفايه وغنبداو نكبوه في الكويسات ديالنا. ديروا الصفايه ضروري باش هكا ديك الكشكوشه ما تهبطش. صافي غنستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا الكويسات كاملين ديالنا. دابا من بعد ما عمرنا الكويسات كاملين غندخلوهم للثلاجه، غندخلوهم يرتاحوا. خليهم حتى 4 سوايع 5 سوايع، خصهم يرتاحوا مزيان باش هكا ديك الطبقه ديال الكريمه تقسم لينا الفوق ويبقى لنا غير العصير لتحت.
وكان هذا هو الشكل ديالهم. كنتمنى يعجبوكم، وكما قلت لكم في الاول، لا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بلي لايك ديالكم، واللي اول مره كيشوف القناه ما تنساوش ابوني وتضغطوا على الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلام عليكم.